البنان ما عندكش؟ ما كاش، كاين problème تاع البنان. Problème وراه نشوف وراه كان. Grand problème. Donc انا ما نخدمش بنان، mais هذو اللي راهم يشارجيو البنان، يقول لك البنان تروح تشارجيه، يقول لك facture با يخلصوا 40000، ما كاش، يدير لك فاتورة تاع 20000. شوف انا برك، كيف اسمك ما؟ رشيد. سي رشيد، شوف قضية الجماعة هذا العام كي هربت لهم البصل، هرب لهم البطاطا، هربت لهم la tomate، هربت لهم الشلاضه، هربت لهم الخضر، الفواكه، المواد الغذائية هربت لهم. حبوا يلعبونا على واحد القضية واحدة اخرى، قضية الموز. قضية الموز، الدولة هذه السنة مدت 320 الف طن، والمستوردين كاين 312 مستورد نعرفهم بالواحد، راح مقبلين على عملية. انا ندير لهم نداء، d'abord ندير نداء مع الاخ تاع الاتحاد العام للتجار والحرفيين، نقول لهم انا لو بليش، لان الناس اللي جابت الموز بكميات كبيرة نعرفوها، واللي جابت بكميات صغيرة نعرفوها، la structure de prix نعرفوها، le prix d'achat من le point de départ تاعو نعرفوها. اذا كان كرتونة يشريوها، على بالك le kilo تاع البنان في بلادو يدير 0.5 دولار، يعني نص دولار. L'équivalent تاع 11 دولار دينار. لا لا، l'équivalent تاع يلا نقولوا 75 دينار. 75 دينار. 75 دينار ب les prix تاعو كذا، كي كبر كي يهبل يلحق 15 20. الدولة ما نحنالوش les taxes، ب les taxes تاعو يدير 15. Je vois mal علاش يتباع ب 40000. اذا الناس هذه اللي تجي في البال، انا ندير لهم نداء من اليوم، اليوم راح نطلقوا القائمة تاع الجزء الثاني نتاع المستوردين تاع البال، ندير لهم نداء ينالوا بليز. رانا في شهر الرحمة، c'est vrai، رانا في شهر الحمد لله كل خير كاين، وكل الخضر والفواكه متوفرة، نقدروا ما نستهلكوش البنان، لكن هذه مادة السيد رئيس الجمهورية امر انها تدخل بكمية. كنا في واحد الوقت نجيبوا 20 50 الف طن maximum، اليوم رانا نجيبوا 320 الف طن، يعني بما فيه الكفاية، حتى ولا كان مبزع. كيفاش اليوم كي بدات شوية باش في la période de soudure، باش نمروا من مرحلة الى مرحلة اخرى، تم طلعوها لنا 43000 en gros، ومن بعد يروحوا للتاجر يقولوا له لا لا، نفاكتيروا لك ب 20000، ما نفاكتيروش ب 40000. انا d'abord ندير نداء للتجار. اسمح لي. اسمح لي برك سي رشيد، انا ندير نداء للتجار، ما تشريوش بهذا السوم، ما تشريوش، لان التضامن، اسمح لي، التضامن تاعنا، تضامننا احنا كتجار يخلينا اننا عندما تكون هذه الامور مشينة. C'est vrai، وزارة التجارة قائمة بدورها وتقوم بدورها، لكن كذلك التجار يعاونونا، كذلك الناس اللي تشري تاع les grossistes يعاونونا، ما تشريوش. ورايحين ان شاء الله نعاودوا حتى القائمة نتاع الناس. درنا تحقيق، سي مزغاش يسمع فيا، il y a un bon groupe qui convoqué اليوم ولا غدوه ال ministère، وقتاش؟ Jeudi matin ال ministère، باش نوقفوا على هذه القضية. اذا حنا هاد الناس اللي راه عندهم نعرفوهم، les chambres froides نعرفوا اللي عندهم البال، والله يبقى البان هكذا، والله مازال جابوا حبوه. سمحوا لي نقولها، على بالي بلي السيد رئيس الجمهورية قال يا ودي حلوا الابواب للناس الكل، لكن انا خليني نتحمل مسؤوليتي ونقول بلي الناس اللي تضارب واللي راهي تسبيكولي في ال prix تاع البنان ما عندهاش بلاصتها في. اسمح لي سيد الوزير، mais ال problème اللي بات هادو غير تيزي وزو اللي راهي. لا، partout partout. شوف سيد الوزير، اسمح لي رشيد، حنا دوكو ال problème هذا عندنا projet. انا مديت تعليمات للجماعة تاع 8 خرجوا البنان 20 باش يكشفوا الناس عليه، معناه 20 في واد العثمانية وفي ميدان في الاسواق الجواريه، والمواطن راه عنده. وانا كنت نبهت الوزارة الوصية عن طريق بعث بلي ال problème كاين، انه راه كاين مضاربة. يعطيك الصحة. 4 jours كاين problème تاع البنان. الصباح message للجماعة شحال يدير البنان، يروح لل commerçant يخلص 44000، يخلص 43000، يديروا la facture 18000، 19000، 20000. عطينا لهم تعليمات واحدة اخرى باش ما يشروش. نعطيك حاجة واحدة اخرى. يدير الفاتورة تاع 20000، يدير الفاتورة تاع 20000. 480 il passe à 500، 590. 110 دينار. نزيد نعطيك حاجة سيد الوزير، حنا مستعدين باش نرافقوكم.